الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك सवाल ذكرك नंबर 2 सूरह अलक। بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم इख्तियारी पढ़ें। بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك सवाल नंबर 1 में सूरह नस्र था, इदा जा नसरुल्लाह। दोबारा पढ़ दें उसको। इदा जा नसरुल्लाहि वल फतह। إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم। 119